السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لابارتي الثالثة غادي نشوفوا الادوات اللي خاصنا وكيفاش نانستاليوهم. اوتي اميز اون بلاس. اذا الادوات الضروريه اللي خاصنا لي زوتي انديسبونسابل بالنسبه للفرونت اند وبالنسبه للباك اند. الو غادي نشوفوا بالنسبه للفرونت اند خاصنا éditeur de texte وكاين بزاف لي éditeurs de texte بلوك نوت نوتباد اتوم نوت براكيت سوبليم تكست. الوغ غادي نشوف انا وياكم كيفاش نانستاليو تيليشارجيو نانستاليو هاد براكيتس. بالنسبه الحاجه الثانيه نافيغاتور. الوغ بالنسبه للنافيغاتور ضروري يكون عندنا اما فايرفوكس او جوجل كروم، وهذا علاش لانهم كيحتويو على بزاف ديال لي زوتي ديفلوبور، يعني كاع الادوات اللي كيحتاجوهم المبرمجين كاينين في هاد لي نافيغاتور. الوغ اللي ما عندهمش كنستدعيهم انهم يانستاليو واحد في هادو. بالنسبه للباك اند كنحتاجو سيرفر ويب. سيرفر ويب بالاضافه للاديتور دو تكست والنافيغاتور بيان سور تنحتاجوهم حتى في الباك اند، ولكن كنحتاجو ايضا ان سيرفر اما ويب او لوكال. بالنسبه للسيرفر ويب خاصو يكون عندنا ايبرجمون ويب، يعني السيت ديالنا يكون ابرجي وعنده ان سيرفر ديستون، وتما غادي يبقى يكتب الكود بي اش بي في الاديتور دو تكست ويديرو اون ليني في السيت ويب ويشوف لو ريزولتا سور لو سيت ويب اون لين، يعني سور انترنت كما كيشوفوا لي فيزيتور. بالنسبه للسيرفر لوكال هو احسن، لان السيرفر ويب باش نتفاداو انك دير اون لين في لو سيت مباشره وتشوف النتيجه واش هي هذيك ولا ماشي هذيك اللي كتمشي، خاصك تغير يعني داك لالي روتور شي شويه كتعذب لو بروغرامور. لهذا من الاحسن ناخذ ان سيرفر لوكال. لي سيرفر لوكال اللي كاين اكزامبل مامب سيرفر وامب سيرفر. الفرق بيناتهم هو ان هاد اكزامبل ممكن انستاليوه في الويندوز، في هذا في كلي يو اس بي، ما كيحتاجش ان فيشي بوتابل، سهل في الانستالاسيون ديالو، سهل في الكونفيغوراسيون ديالو، داكشي باش اغلبيه ديال المبرمجين تيستعملوه. اما مامب هو سيرفر لوكال خاص بالماكينتوش. الوغ ام كتعني ماكينتوش. وامب هو سيرفر خاص بالويندوز ولكن خاصو يكون يعني غيكون انا ان فيشي بوتابل باش يتيكزيكوتا هذا بور ليكزيكوتي الى انستالي. هادشي اللي كاين. بالنسبه ل AMPP هما هادو مجموعه ديال لي لوجيسيال تيكونوا في السيرفر، كنتيليشارجيهم كنانستاليوهم حنا عندنا في الاورديناتور باش كيكون عندنا الحاسوب ديالنا هو عباره عن ان سيرفر. هاد كتعني اباش كيقولوا لها بالانجليزيه اباتشي. ام كتعني ماي اس كيو ال، هو لوجيسيال كيقوم بالتواصل مع لا باز دوني والسيت ويب، يعني كينقل معلومات من السيت ويب لا باز دوني ولا باز دوني للسيت ويب. بي كتعني بيرل واحد اللوجيسيال، و بي اش بي. هادشي اللي كاين. اذا في هاد الفقره هذه غادي نشوفوا لانستالاسيون ديال بلوك نوت او ليديتور دو تكست براكيت، وغادي نشوفوا لانستالاسيون ديال اكزامبل. دونك اول حاجه غنحاولوا نانستاليو ليديتور دو تكست ادوب براكيت. غنديروا تيليشارجي ادوب براكيت. انا كتبها ليا ادوب براكيت. تيليشارجي ادوب براكيت. اول ليان براكيت مودرن اوبن سورس كود اديتور. غادي نكليكيو على لو ليان، غادي يخرج لنا في لو سيت brackets.io. le lien de téléchargement هو هذا. on va cliquer dessus. cliquez عليه. télécharger brackets 1.14. le téléchargement غيبدا هنايا. alors فيه تقريبا 76 ميجا، شي شويه غيكون ثقيل. 6 minutes de téléchargement، اذا شي شويه غيكون طويل.
الوغ بالنسبه اللي عندهم ديجا ان ايديتور دو تكست ولا بلوك نوت نوت باد بلس بلس ولا متيليشارجين ديجا ان بلوك نوت يستعملوه ماشي مشكل، الا مولفينو هذا ماشي مشكل. ما كانش عندهم يانستاليو براكيت ويخدموا به، حتى هو مهم تيمشي مع بزاف ديال لي لونغاج ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون ويب. اذا غنتظروا حتى يتيليشارجا. اذا براكيت تيليشارجا لنا، غنكليكيو عليه غادي يخرجنا هادي بور اكزيكوتي. alors je clique sur exécuter. هنا غنخلي هادو كوشي suivant installer. هنا كليكي على وي. Donc هذا la progression ديال l'installation ديال Brackets. Alors cliquez sur terminer pour quitter. Alors terminer. Voilà, إذا ملي كنحل démarrer تلقى بأن l'éditeur Brackets déjà installé. alors غنفتحو Brackets. غادي ناخدو fichier nouveau. إذا هنا ممكن نكتبو لو كود ديالنا، هنا ممكن نكتبو لو بروغرام. اذا هذه هي الواجهه ديال براكيت. هنا باش نديرو نوفو فيشي تنديرو نوفو باش نكتبو هنايا pour modifier annuler répéter. alors بحال وورد كاينه هنا لي ريشيرش pour faire la recherche l'affichage. هنا كاين تيم، كاين دو تيم ديال لافيشاج ديال هذا البلوك نوت هذا، اما براكيت لايت ولا براكيت دارك. الوغ الا درنا براكيت دارك هو من الاحسن باش ما كيعيش العينين، مزيان الخدمه به. بالنسبه لي كيخدموا به بزاف. طاي دو لا بوليس يعني الحجم الكتابه 16 البيكسل. ممكن ندير اكثر الا بغيتي تكون الكتابه واضحه وكبيره. دونك تيرميني. الوغ هكا باش تكتب الكود ديالك مريح للعين اكثر من انك تكتبها بالابيض. الوغ دابا غادي نديرو واحد الحاجه اللي كنشوفها انا مهمه بالنسبه لا بروغراماسيون بالبي اش بي ولا باي لونغاج، هي لافيشاج دي زيكستنسيون. يعني نظهروا هادوك لي زيكستنسيون. شنو هما لي زيكستنسيون؟ مثلا ملي كنحل شي لوجيسيال وتنكتب فيه هذاك لو فيشي اللي كنسجل كيتسجل بوين شي حاجه، السميه ديالو بوين شي حاجه، مثلا بوين mp3 بوين mp4 بوين doc بوين png. هادو كلهم كيتسموا دي زيكستنسيون. اذا كيفاش اي فيشي كان عندنا مسجل يبان لنا ليكستنسيون ديالو في العنوان، يعني تكون السميه ديالو وبوين والاكستنسيون ديالو. الطريقه كيفاش نبينوها تنمشيو نمشيو ليكسبلوراتور وكنمشيو لهاد اورغانيزي وكنديرو اوبسيون دي دوسيي اي دو ريشيرش. بطبيعه الحال هذه في الويندوز ديالي. نتوما اي نوع د الويندوز غادي ديرو في جوجل افيشاج دي زيكستنسيون بور ويندوز مثلا 7 بور ويندوز 10 ويعطيك الطريقه. انا في هذا النظام التشغيل اللي عندي انا كنتبع هذه الطريقه هذه بور افيشي
les extensions. إذا كنمشي l'option des dossiers et de recherche كنكليكي عليها كتعطيني هاد لا بوîte de dialogue هادي. داكوغ كنمشي لافيشاج، انا الغرض ديالي هو نافيشي لي زيكستونسيون، كيخرج لي هادو. هنايا الا بغيت نافيشي نظهر شي حاجه او نخبيها، الوغ هنايا كنشوف هنايا مكوشيه ماسكي لي زيكستونسيون دي فيشيي دون لو تيب اي كونو. الوغ غادي نديكوشيها باش يبينها صافي. غندير اوكي. غادي نلاحظ بان اي فيشي سجلته غادي تكون مكتوب عليه ليكستنسيون ديالو. دونك دابا عندنا نافيغاتور جوجل كروم، عندنا براكيت ليديتور دو تكست اللي غنكتبوا فيه الكود ديالنا، بقى لنا السيرفر. الوغ باش نانستاليو السيرفر خاصنا نمشيو لجوجل ونكتبوا télécharger XAMPP X A M P P télécharger XAMPP. alors هنا كيخرج لي كأول لين داونلود XAMPP. اذا غتخرج لي هاد لاباج هادي. كاين XAMPP pour Windows، كاين pour Linux، pour les machines. alors غناخد انا XAMPP pour Windows، غناخد PHP 7 اخر فيرسيون خرجت. alors télécharger. اذا ها هو كيتيليشارجا هنايا. alors غنساينو téléchargement يدوز. اذا هو التيليشارجمون ديالنا سهله. غادي نكليكي عليها pour ouvrir voilà. غنتظر. alors هنايا welcome to exam setup. غندير next. غنخلي هادو كاملين كوشين serveur PHP perl كلهم. غندير next. alors كيوريني فين غادي يتانستالا installation folder. le fichier اللي يتانستالا c2.exam. next. alors learn more about هذا نديكوشيها ماشي مشكل. next. alors setup is now ready to begin installing XAMPP. اذا هنايا setup راه واجد باش انستالي لي XAMPP في الكمبيوتر ديالي. دونك غندير next. اذا لاحظتوا الانستالاسيون شحال سهله، راه ممكن تكون اسرع من هكا الا كان لو ديبي دو كونيكسيون، كانت كونيكسيون ديبي ديالها طالع كتكون اسرع من هكا.
دونك تسالات لانستالاسيون نديرو فينيش. الوغ واش بلونجلي ولا بالالمانيه؟ اذا نخليو لونجلي سيف. اوكي دونك من بعد ما كيتانستالا اكزامبل كيفتح ليك، كيطلب منك انه يفتح هذا لو كونترول بانيل، كدير له اوكي كيفتحوا لك. اذا هذا هو لو كونترول بانيل ديال اكزامبل. هادو لي سيرفيس اللي فيه هنا نديروا لهم ديماري. الوغ ستار فاش كتولي خضرا هنايا يعني راه لو سيرفيس اي اكتيف. ستار ستار ستار. الوغ هنايا تعطيك لي بور فين غادي نوصلوا اللي غنوصلوا به لو ميساج. شنو معنى هاد لي بور هادو؟ كنعرفوا بان لورديناتور عنده واحد لادريس اي بي. ملي كيجي السيرفور يصيفط ميساج لشي اورديناتور راه تيعرفوا بديك لادريس اي بي ديالو، ولكن هو وصل لادريس اي بي خاصو ان بور منين غادي يدوز ديك لانفورماسيون. مثلا بالنسبه لاباتش كاين لو بور 80. هاد لو بور 80 هذا ما كيتستعملش من غير ما كيستعملش غير من اباتش بوحدها، لا. تقدر مثلا انستاليت مثلا سكايب يستعمل لو بور 80. كاع لي بروغرام اللي كيستعملوا لو ويب اللي كيكون عندهم علاقه مع السيرفر، يعني اما لو شات اما هذا كيستعملوا هاد لو بور هذا 80. الوغ انا عندي لو بور 80 ديسپونيبل، ولكن ربما الى انستاليتو نتوما اكزامبل يقدر يخرج لك ان ميساج ديرور ويقول لك لو بور مثلا 80 ولا لو بور هذا اي ديجا اوتيليزي، يعني راه مستعمل ديجا، ويدير لك ميساج ديرور ما يبغيش ياكتيفي لك هذا. الوغ شنو غندير؟ مثلا انا كنعرف بان هذا لو بور 80 كيتستعمل بزاف من لي بروغرام اللي كان انستاليو في الحاسوب ديالنا. غالبا الناس كيطيحوا في هذا الميساج ديرور ديال لو بور 80 اي ديجا اوتيليزي، يعني هذا لو بور 80 مستعمل ديجا. الوغ شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نغيرو هاد لو بور. الطريقه كيفاش نغيرو نفس الشيء بالنسبه للاخرين. كندير config apache http كيخرج لي هذا البلوك نوت فيه هاد الميساج هادو. كنمشي هنايا lesson 80 كنزيد ليه مثلا 80 90. بطبيعه الحال خاصني نكون عارفه لي بور. كنسجل enregistrer وكنسد البلوك نوت ديالي. من بعد كندير ليه ستوب وكنولي ندير ليه ستار. لاحظوا هنايا خدا لو بور 80 90، يعني خدا لو بور 80 90 اللي درت ليه. داكوغ، يعني هنا ما غيدوش لو بور 80 غيدوز لو بور 90. اذا بما ان غادي نخليه هكا وغادي نحل في لاباج انترنت، غادي نحل الواجهه ديال اكزامبل. اذا غنمشي لجوجل كروم غندير لوكال هوست. الوغ هنايا 2.80 علاش؟ لان غيرت لو بور ل 80 90. كون كان عندي في الاول 80 ما غيرتوش ما غنديرش هادشي، غنكتب غير لوكال هوست وغندير اونطري. ولكن هنا ما غيخرج ليا والو، خرج لي حتى حاجه. خاصني ندير ليه 2 لو بور اللي غيرت 80 90. تري هيعطيني لو داشبورد. هاد لو داشبورد هذا هو شاشه الاستقبال، لا باج داكوي ديال هاد السيرفور اكزامبل. غادي نشوفوا في الحصه الماجيه كيفاش غنديروا نخدموا بهذا السيرفور ان شاء الله. اذا في الاخير باش نخدموا في البي اش بي il faut installer l'éditeur de texte. حنا انستالينا ادوب براكيت. موراها الا ما كانش عندنا لو نافيغاتور فايرفوكس ولا جوجل كروم خاصنا نانستالي واحد فيهم، سوا هذا سوا الاخر. من بعد خاصنا ضروري نانستاليو لو سيرفور لوكال
example. دونك وصلنا لنهاية هذا الفيديو. شكرا على تتبعكم. Merci pour votre attention وإلى حصة قادمة إن شاء الله.